صباح النور الطفيلات، شحالكم؟ نتمنى تكون اموركم بخير وعلى خير. هذا روتين هذا النهار غنخطيه نهار كامل وحدي. المهم هذا الروتين بديت لكم من الصباح، دابا 8:30 ديال الصباح بديت لكم. محمد مشى لخدمته، عنده واحد الخدمة خارج، وغادي نخطي النهار اللي نخطي النهار كامل وحدي. غنبدا لكم من بدايته الى نهايته. اكيد راني صليت الحمد لله صلاتي ومسائلي كامل بكري كلشي، رجعت شوية رقدت وعيت دريك مولي ما رقدت، بقيت بصراحة مقابله التليفون وصافي. وقمت لكوزينتي نوجد فطور، هادشي اللي نفطر وحدي ولا نتغدى وحدي، وعندي ياسر من الامور اللي نعدلهم اليوم، بغيت نبدل new look. صافي هادشي اللي كاين. بالنسبة للطفيلات ياسر اللي يسولوني الحنة حنتني الباتول اللي كاينه هنا في طنطا ورا البوسطه، هي اللي حناتني. بالنسبة قبل ما نكملوا الفيديو، يلا الطفيلات، ديروا لايكات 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 وكثروا التعاليق كيف كديروا في الفيديوهات السابقة، كثروا التعاليق باش نتم نطرح لكم جديد. وفعلا كنفرح ملي كنشوفكم كتكتبوا لي التعاليق وداكشي وكنجاوبكم، يعني اي تعليق راه كنقراه. وبارطاجوا الفيديوهات مع اصدقائكم والناس اللي مشات لهم القناة وداكشي، لان ياسر كان صراحة متبعني وياسر سميتو كنت هاملته. ونخليكم معايا، انا وجدت فطوري، يلا تشوفوه معايا. وهذا هو فطوري، خبيزه، هنا واحد شوية العصير فريميج وبراد ديال اتاي والبيض، حشيت البيض. هذا هو فطوري الطفيلات. صافي لين نفطر فطور بسيط، ها نتوما البيض، صافي فطور بسيط لين نفطر، وديك الساعة ندوز روتين على داري خفيف ودشي، لان غدايا ساهل، غنعدلو غدايا ساهل ودشي وصافي. وديك الساعة غادي نمشي ان شاء الله عند صاحبتي تبدل لي new look. يلا خليكم معايا. هنايا حطيت ميستي باش نوجد فوقها فطوري. غادي نفطر الصراحة كيف قلت لكم وحدي، الله على واحد بينا يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. ولهين نفطر شور عليا كيف دائما حنا، الله يستر بالي التليفون، نعودو ناكلو رافدينو، الله يستر مجمعين رافدينو، ما تلا كاع مشى هذاك الزمن اللي دابا مشى داك الزمن اللي سبحان الله كانت الجماعة وكان الانسان يعطي الوقت للانسان الثاني وداك الشيء. دراك عاد ولا التليفونات الله يستر، باش نوعو باش نحلو عينينا مزيان في بالد رقادنا كنت نهزو التليفون نشوفو واش كاين وداك الشيء. انا من بعد ما فطرت مشيت حيدت الماء، رديت كل حاجة بلاصتها، كنرد كل حاجة بلاصتها. مع الفطور اللي خاصو يغسل راه كنغسلو، واللي خاصو يرجع للثلاجه خصني نردو للثلاجه، الخبز كنلفلفو وصافي. هنايا دزت نغسل الماعن، هنا درت الليغات صراحة كاع ما كيقنعوني، والله ما كيقنعوني، كاين غير زعما الحنة يلاه دايرتها وداكشي. الا كثرت عليها الماء وداكشي تحيد بالعجله، واخا ضروري راه كنغسلو وجهنا كنتوضاو وداكشي، ولكن الا زدتي عليها التيد وجافيل وداكشي صافي راه مشات. صافي هنايا كنغسل الماعن، كندوز عليهم شوية التيد شوية اوني وجافيل، قرب كاع يسالي لي اوني سالا كاع، خصني كاع عندي واحد ديال حجره الكف، ولكن سبحان الله ما جاش مع ايديا، حرشهم ليا. عندي قرعه منو راهي حاطتها غير تحت بحال كالتسياق ولا صافي. اما هذا الثاني الاخر هو اللي جا معايا، يعني عادي ما كيأثر والو على ايديا. الثاني ما سميتو قرب يوفى لي، هذا خصني كاع نجيبو. صافي هنايا كنغسل الماعيني، هذه الكوكوت دوزت عليها حتى هي بشوية جيكس من برا، لانها كانت فيها واحد الكحوليه شوية من برا وصافي. غادي نمسح كنطواري وننظم داري، راه غادي تشوفوا كلشي، لان باش يتخطى عندي النهار هو هذاك. اما الا كانت الدار مرونة ولا شي حاجة راه سبحان الله والو ما كنرتاح. وكاينه اصلا وحدي، وانا من النوع اللي كنبغي يجي مولا خيمتي من الخدمة ولا شي، ماشي نجي يتم انا يلقى متفاتنه مع الهم الكوزينة وهذا ابدا. كيجي الا كان خدام. كيجي كيجبر دارو نقية، نوجد معيني ديال تاي نتيو الا كنا غنتيو، عندنا لا يمشيو عند اهلو كنمشيو عند اهلو، الا عندنا لا نمرقو كنمرقو، عندنا شي اغراض كنمشيو نقضوهم. المهم بعدا كيجي الا كان في الخدمة كيجي كيجبرني صايبه، يعني ما عندي ما يدار. في حاله الا كان عندي ياسر مثلا من هم او تخمال او شي حاجة بحال هكا، اما ملي كيكون هادشي خفيف كيجي كيجبرني موجده له غدا موجده له مسائلو كامل. واخا اليوم ما هم متغدين معايا كيف قلت لكم، نهار كامل ما هو معايا، عنده خدمة شوي مضيره وصافي، يعني كاينه باحدي كيف قلت لكم وصافي. قلتها بواحد التنيته لان ما كتبغيش تقعدي وحدك، كنبغي انا صراحة يكون معايا رجلي، كنبغي داري تعود عامرة، كنبغي فهمتوا، ما كنبغي نقعد وحدي ابدا، يعني نبغي الضيافين يجوني، نبغي سبحان الله كتلقايني كتقول لي انت كل ما شفتي تعرضي اللي جبرت اجي عندي اجي عندي اجي عندي اجي عندي. صافي هادشي اللي كاين. هنا دوزت bye bye على المراح لان ما بغيت ندير aspirateur، قلت صافي يعني ما كاين لاش، ما كاينش شي حاجة، دوزت غير بلد فطوري وصافي، وبلد ملي مشى محمد ملي فطر محمد صافي، يعني هادشي دوزت ديك bye bye. كاين اللي كيقولها bye bye، كاين اللي كيقولها الكركاره، كاين اللي كيقولها البلدية، كلها واش كيقولها، انا كنقول لها bye bye. صافي دوزت على هاد الميسه به بلد محمد حط عليها واحد الكاس ديال هاتاي، دوزت عليها وصافي غنرد مسائل هكا لبلاصتها. وضروري ملي كنسالي همي وداكشي، الدار نقية صراحة، ما دوزت عليها لا جفف لا والو لا شطابه لا والو، نقية ما شاء الله. دوزت كيف قلت لكم غير على هذيك البلاصة اللي كنا فيها صافي المراح وصافي، يعني غير هذيك البلاصة. هذا هو البخور الطفيلات اللي سولتوني عليه، سميتو مسك، هذا جابتو لي حميتي من الحج معاها. كنديرو هو كندير معاه شوية دكت وكندير معاه حتى شوية عود القماري عطيتو لي نسيبتي، كنديرهم وكيعطوا واحد الريحة زوينة ما شاء الله في الدار. وسولتوني عنه، ريحته واعرة وبارده ما شاء الله، ما هو قاصح. انا هذا الشيء البخور القاصح ما كنديرو ابدا، ما هو قاصح، ريحته زوينة. وهنا درت غير الفاخر، تقبتو بيا سلاليه ال charbon سلالي، ومشيت تقبت فاخره طفيلات. بعد ما ساليت همي وداكشي دريك ضربتها بواحد التدويشه باش يمشي شعري نقي، اصلا شعري نقي وداكشي، ضربتها بواحد التدويشه باش نقيس صاحبتي صالون ام اريج مريم، هذه اللي كاينه راه الموقع ديالها كاينه في الزنقة 13 بين زران، كتلقى واحد البلاكه دايرة بحال هكا مكتوبة فيها صالون ام اريج، مسند عليها خياطة. هذاك هو الصالون ديالي اللي كنكس دائما كنصايب فيه وداكشي. دريك من بعد سميتو، من بعد ما دوشت دهنت بهذا الزيت، هذا الزيت صراحة زوين، ريحته واعرة ديال الورد وداكشي، فن كيجي من ساحل من اسبانيا. هذا ماشي اشهار ليه ولا صافي. كندهن بهذه المحبة، ريحتها خطيرة الطفيلات، هذه المحبة ما تحتاجي كاع ديري هذه خلطه العروس ولا الطفيلات بالنسبة للعرايس وداكشي، ريحتها زوينة الطفيلات. كنديرها اصلا كندهن دائما به، ريحته باردة ملي كنغسل الماعن وداكشي، وكندهن هما اللي درك بيا متحنيه وداكشي، كرعيه باش ما تشهب الحنة لان دايرة المصطلحه، ندهن كرعيه وداكشي، وريحته باردة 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 الطفيلات، ريحته خطيرة. راه كيتباع عند سميتو، الا لقيتو انا ان شاء الله راه غادي نجيبو المحل، ما لقيتو هو كيجي من موريتان، ريحته محترمه من شي حق الطفيلات، محترمه من شي حق. ريحته واعرة واعرة واعرة. ايوا نتمسكو شوية، حتى هادي واعرة كنديرها فن، حتى دير ريحتها باردة، قربت كاع تسالي. نشوف شي وحده من الساحل تصيفطها ليا، نشوف شي حد الا كيبيعوهم صيفطها وصافي. هنا غادي من بعد ما دوشت هادشي غندير هاد السيروم، لان تعرفوا دابا الجو بدا كيتبدل وهادشي، ضروري ندير هاد السيروم. هاد المجموعة الطفيلات، هاد المجموعة كنديرها ديال نوفاك ولا نوفاج ولا ما نعرف، المهم مجموعة زوينة صراحة، وكنت متبعتها. شحال شو راه هو السيروم قرب يسالي، تبعته زوينة الصراحة، كدير يمكن شي 700 درهم، 700 درهم هي. 700 درهم ولا 750 درهم. فيها كريم ديال l'anti-cernes، فيها كريم ليلي وكريم صباحي، وفيها غسول، وفيها هذا شفتوا، فيها فيها هاد السيروم. وصافي. المهم خليكم معايا حتى نقيس مريم. يلا خليكم معايا درك لا يمشي نقرا شوية من القران وصافي، من بين ما تفتح صاحبتي مريم ونمشي، لانني ساليت همي كامل ما شاء الله اللهم بارك. كنحنيها غير تفتح وتصوني عليا ونقيسها ان شاء الله. يلا خليكم. طافيلات راه جيت للصالون، انا نعتو لكم من برا. شفتوا راهي من برا، شوفوا راهي زنقه 13، شتي بين زرار راهي غادي تلقاوها هي الخياطة اللي قلت لكم. وهنايا راه مكتوبة بوتيك فارس. هنايا راه نتقابل معاه الصالون. انا نوريكم دابا البلاكه اللي كتكون هنايا، هاي البلاكه الطافيلات، هي صالون اريج، راعي رقم التليفون كاع راعي، شتي هو هذا، صونوا عليها ولا ما كانت في الصالون راه كتجيكم. راعي راه حدا قصاريتي انا فين سميتو، راه هي القصاريه، راهي بلاكتها هاي فاش كاين بوتيكي. راعيني الطفيلات كنصايب، ما غاديش نبين لكم، المهم حتى تشوفوا ال look الاخير. المهم راهي خلطت لي ال produit، الصراحة ما فيه لا ريحه لا والو باش تعدلوا لي الزغبيه.